السلام عليكم. ان شاء الله يا ربي نصوموه بالصحة، ان شاء الله تكونوا ملاح وصحاح. الله يعطينا غير الصحة ان شاء الله. الصح كان شي كي الصحة. اليوم راني غادي نقدم لكم المتوم بالبرانيه. عندنا واحد الفخيط تاع اللحم واللي عنده يدير اكثر. عندنا حروره حمراء، حروره خضراء، وعندنا زوج حبات برانيه. وحده هاني قصيتها، ها هي قصوها كالبطاطا نقليوها. هذه دوك نعاود نزيد نقصصها، هي هذه حبه، يعني زوج حبات برانيه اللي دايرة هذه، وحده مقصوصة وحده لا. عندنا حروره حمراء وحروره خضراء كنقليوهم. هذه غنزيدو نقليو حتى هذا. وعندنا نص حب بصله، نص حبه تاع بصله، وعندنا راس توم كبير. ها هو وين، شوفوا قداش الحبة. شوف هذا راني هرستو، هرسوه. شوف هاد الحبات نهرسوهم كاع، نديرهم هنايا ونهرسوهم. شوف دكهم هاك. دوك الثوم هيا هرسناها، كنهرسوها ونديروها مع البصله والثوم هكا، نخلطوهم مع هاد اللحيمه يعني وينقلاو وما يبقى فيهم لا ريحه. تقولوا فيها من الريحة، كاين اللي ما يبغيش الريحة تاعها. وكاين زعما هاد الثوم مليحة لضربات القلب، مليحة علاش ما. وعندنا الحمص طايب تا يطيب كاع هاد الصوالح ونديروه مع هاد اللحيمه. وعندنا العطريه راس الحانوت خلط، وعندنا هذاك الكاري، وعندنا الفلفله الحمراء وشوية حره اللي يبغي اللي يحر. هاي عندي من هنايا شوية حره هنايا في الطرف، وهذه حلوة اللي يبغي الحر يدير الحر، والملح وكليل الجبل مطحون والزيت. انا غادي نقلي اللحم ونقلي ومن بعد نوريكم. لا ديروا هاد اللحيمه تنقله، ها هو نحمروها مليح نقليوها. ها هي البرانيه غادي نديروها هنايا في الزيت نقليوها. ها هي نقليوها، ما ترفد لا زيت لا والو، غير ما تخافوش، نقليوها كيما البطاطا. ندورو لهنا. وهاد الدجاجة وقليناه، ها هو كيف قليوه مليح. نزيدو معاه البصله، نزيدو معاه البصله، دروك راني غادي نزيد الثوم. ها هي البصله نقلات لنا، انا غادي نزيد الثوم والعطور. نعاود نخليوها واحد شوية، ما نكثروش بزاف، نخليوها واحد شوية حتى هي تعاود تمشي لهداك البنه نتاعها. واللي فيها la tension ياكل الثوم كيما انا، انا فيها la tension. وسمحوا لي راني شوية بحه، راني مريضه شوية محلقي، سمحوا لي. كاين اللي يقول لي مانيش نسمعك. بسم الله. هذا الكليل، كليل الجبل، انايا دائما هذا الكليل نطيب به يعجبني. وهذا الكاري، الكاري ينباع هكا هذا الكاري. وهذه العطريه راس الحانوت. هذا الفلفل الاحمر والحار. وهذه الملح، دير شوية من بعد ندوقو فين توصلنا. درك غادي نقدم بالمحامي. هي نخليوه حتى يشرب هاد الميها، نزيدو الحمص ويطيب لنا اللحم تاعنا. نديرو الحمص، الحمص راه عندنا طايب. وانا قلينا البرانيه ونعاودو نقليو الحرور في بلاصة البرانيه. هاي هاي البرانيه. هي باش نقليو عاوده الحرور نحطوه فوقها. وها اللحيمه تاعنا طابت وهي اختارت. شوفوا تا داك الثوم كاع دابت ومشات اختفت. هي دوك راني غادي ندير الحمص. هنا هاد الحمص راه عندنا طايب. ايوا نخليوه يغلى شوية ونحطو. ها هو اللحم تاعنا طاب وها المريقه تاعنا حميمصات هادو، وما تقولوا فيها لا ريحه الثوم ولا والو. وجربوها وبنينه ومليحه، وخصها المطلوع اللي يطلع باش تاكلوها. هي ها الاكلة تاعنا متوم تاعنا هواوينا، وها هو كلوه مع المطلوع يجي شباب، وكلوه مع السلطة عصير ولا ليمونات ولا، وديروه في رمضان. في رمضان مليح، في رمضان كاع الاطباق نديروهم وما نجبروش بنديرو في رمضان مليح. كلوه تصوموا بالصحة ان شاء الله يا رب العالمين. هيا وتوفقوا فيه ان شاء الله يا رب العالمين، تاكلوا بالصحة. اللي راه قريب يجي يفطر.